السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مرة أخرى عندي في القناة. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم كروك مسيو، لي ساندويتش اللي الاصل ديالهم فرنسي وكيجيو زوينين بزاف، وغنقدمهم لكم بلا داند او بالديك الرومي اللي هو مدخن او لا داند فومي. وهاد لي ساندويتش كيجيو بنانين بزاف وكاع الوليدات كيعجبوهم. ودابا ان شاء الله غادي تدوزو تشوفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. بسم الله على بركه الله. اول حاجه غادي نخدم معكم صلصه البيشاميل، فهي ديجا خدمتها معكم او شاركتها معكم في واحد الفيديو سابق، ولكن غادي نذكر بالنسبه للناس اللي اول مره كيشاهدوا الفيديو ديالي غنذكرهم بالمقادير. عندي هنايا 50 غرام ديال الزبده و50 غرام ديال الدقيق، غادي نخلطهم مزيان بالفوي، ومن بعد غادي نضيف لهم نصف لتر ديال الحليب. من بعد غادي نضيف معلقه صغيره ديال الملحه ونصف ملعقه ديال الابزار او الفلفل الاسود، وغنضيف جوز الطيب او الكوزه غير شويه ما نكتروش منها. هذه اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش. انا بصراحه كتعجبني، واخا بزاف الناس تيقولوا ما خاصناش نديروها، مي انا كنديرها. وغنبداو نحركو كيف ما كتشوفوا معايا، ما خاصهاش تلتصق لينا، غنبداو نحركو باستمرار حتى كتولي على هذا الشكل، يعني ثقيله، وكنضيفوا عليها. من بعد كنضيف ليها تقريبا 2 معالق كبار ديال الجبن، يعني حكيتو اي جبن عندكم كيف ما كان النوع ديالو، وكنخلط مزيان حتى كيذوب لينا الجبن تماما كيف كتشوفوا معايا، وكنخليوها على جنب كتبرد. خديت هنا البان دومي، عندي هنا كومبلي او بالدقيق الكامل، وغادي ناخذ صلصه البيشاميل بعد ما بردات ليا شويه، وغندهنها على هذا الشكل فوق البان دومي. وغادي نديرها فوق واحد الطاوه اللي ديجا فرشتها بالورق الطبخ، وغنستمر حتى غنكمل كاع لي بان دومي اللي عندي. وبالنسبه لي بان دومي غناخذهم على حسب عدد الافراد. هنا غندير انا تقريبا 8 ديال الوحيدات. من بعد ما كملتهم غادي ناخذ فخوماج كاري ديال لي ساندويتش، وغادي نديرو فوق منهم. من بعد غادي ناخذ الديك الرومي المدخن، كيف كتشوفوا معايا هنا، اولا دانت فومي،
وغنديرهم فوق منهم. من بعد غادي ناخدو طبقه اخرى ديال بان دومي، يعني غناخدو وحيده وغادي نديرو فيها ندهنو فيها البيشاميل كيف درنا الاولى تماما، وغنغطيو بها بالعكس، يعني كيف كتشوفوا معايا هنا، يعني غنغطيو الساندويتش ديالنا. وغنستمروا بنفس الطريقه حتى نكملوا كاع لي ساندويتش اللي عندنا. من بعد ما غادي نكمل كل شيء غادي ناخذ صلصه البيشاميل وغنوضعها بهذه الطريقه، يعني بواحد الكميه كثيره كيف كتشوفوا معايا هنايا. من بعد غادي ناخذ الجبن وغنديرو من فوق منهم كيف كتشوفوا معايا هنايا. وفي هذا الاثناء درت الفران كيسخن على درجه حراره 200 من الفوق ومن التحت، وغادي ندخلهم في الوسط غير يتحمروا لينا وغادي نخرجوهم. وهذا هو الشكل ديال لي ساندويتش كروك مسيو بعد ما خرجناهم من الفران، كيخرجوا على هذا الشكل محمرين، وبطبيعه الحال كيجيو زوينين بزاف وبنان ومحسن من ديال المطاعم. وكنتمنىكم تجربوهم، فاكيد غادي يعجبوكم، وتقدروا تقدموهم مع سلطه كوجبه غداء او عشاء. اما بالنسبه للناس اللي كيشاهدوا القناه ديالي لاول مره وعجبهم الفيديو، ما ينساوش يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. ودمتم في رعايه الله، والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.